الشغلة كلها بيد الشعب. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا هلا، شلونك؟ اخبارك؟ السلام عليكم. السلام، هلا مرحبا. يحفظكم. هلا مرحبا، كل هلا، شلونك؟ ان شاء الله. احنا بالنسبة لهاي البلدية اكو شعبه اسمها هندسة المرور، اكو المرور بها هندسة المرور، شعبه هندسة المرور هي واجباتها. انا راح ابلغ المرور وابلغ ابو البلدية وما يكون خالص. زائد المطعم مطعم مطعم. والله سجلنا اسمه كنعان الجزية، سجلنا كنعان. نعم. ان شاء الله. قدمت دعوه بالمحكمه. سجلنا اسمه. يعني على مود انه نسد الطريق. هلا هلا، شلونك؟ شلون امورك؟ زين ان شاء الله. صوتكم بعد. تحية ان شاء الله. ما نقطع. الله يكرمك. يعطيك الصحة والعافية. السلام عليكم.